هسه الهدف النوب، هذا الهدف الرابع جه. يا الله، الله اكبر. يونس. النصر للعرب، عاش المناضلون، الله اكبر. عافية، لا تشوف، شوف شوف، لا تشوف، عافية. يا يابا، يا الله، قاموا يلعبون والله. تعبيهم. هاي علينا كورة حميد، روح افيئنا هالمرة. حميد، ارجع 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 يا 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 لا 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 لا. فاول. لا، ما لا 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 لا، قطع صحيح، طخ الكرة قبل اللاعب. مشي لاعب فايق. بس يمكن عندنا لاعب واقع غادي، لا قام. فرحة حلوة. الله. حميد، لو عندي ادخل ما يخالف. الساحة العراقية الرياضية، خبر عاجل، فاز العراق، هو من ايش يسمونه هذا؟ صعب البدل الضايع؟ ايه، ستة ضايع. شنو؟ ستة. لا، شنو ستة؟ باقي. ثلاث ثلاث. إي وين؟ باقي. ثلاثة؟ باقي الوقت الاصلي انتهى. لا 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 لا. فاول علينا. بس لا، جزاء. فاول علينا. زاوية زاوية. ركله. حتى ذا يهدفون وذا إيه، حتى ذا يهدفون، ما اقول هذا اثنينات ازهار و go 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 go. ما اقول لعبوا اثنينات. هو بشر، عافية رجعها، عافية رجعها. يقول بس هو يضحك. انهم ثلاثة. وين يا محمد يا شيخ عيسى؟ الله اكبر. ما انت بالسوق العادي. يا رب، هو عادي عادي عادي. هذه مو عادة، مو عادة حبيبي. عادي، ها. مو عادة هذا. مو عادي لعب. هذا جول. جول علينا، جول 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 جول. يا محمد، الله اكبر، والجدود صفر خاطر، قول هذا ما كيف. هسه الثالث 3 دقائق. يا ابو بكر، انت حد مو قلبها قلبها قلبها. هذا العادة. الناس هذه ناس تملس. إيراني؟ ناس. حتى ذا. هذا علينا حميد، علينا. لا، بعد. جزاء. جزاء على العراق. نعم، يا شنو شنو شبي منير؟ جزاء العراق. القصي عنده بطاقة صفراء النوب. يعني طرد. والله ما اختمت، مرة ما عرفت هالشغلات. فاول دفعه مشينا. لا، جزاء. لا، جزاء. يا محمد، الله اكبر، ضربها. قولوا. توقعاتي 100%، 3-2، 3-2. يعني ترى هو سوى شاي. 3-2 توقعاتي، قلت هم احنا هدفنا، هم يهدفون، احنا نهدف.